لا إله إلا الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الكفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض اللافظ المعز المسلم السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم عسيم خبور الشكور علي الكبير عفيز مقيت عسيب تليل الكليم الرقيب مجيب واسع الحكيم الودود مجيد وحيد القهار وحيد القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الخابط الباسط الودود مجيد باعي الشهيد حق الوكيل القوي متين ولي حميد محسن مبدي المعيد المعين المميت الحي القيوم الواجد المقدم مؤخر الأول آخر ظاهر باطن الوالي متعالي بال التواب منتقم عفو الوالي متعالي بال التواب منتقم عفو الرؤوف مالك ملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الكاني المغني ماني الطار نافع نور هادي عبادي الولي الرشيد الصبر